إني ليتعبني يأسي وأتعبه، إذ أن ما زاد يأسي زاد آمالي. نحن الذين مشينا للجيوش وقد مشت لنا مشي أهوال لأهوالي، بلا سلاح سوى حبر على ورق، ولا دروع سوى خل على شالي. يرمي الفتى نفسه فوق الجنود بما في الصدر من كرم محي وقد تالي. كم ألف دبابة والجند تقدمها صفا من النمل يحمي صف أفيالي، كأنها كلما صرت جنازيرها والغاز يحجبها أسراب أغوالي. عرفها الناس ما أحجام أرجلهم لما علوها جهارا في الضحى العالي. والجند ولوا كنمل جاءه مطر أو نائمين عرات يوم زلزال. نضوا ملابسهم أن يعرفوا فزعا، والعمر أثمن من ثوب وسربال. حتى رموا رتب الأكتاف فاتشحت بها الشوارع فانظر طيب الفال. والعزل انتصروا، اللهم صل على محمد وعلى الأصحاب والآل. واليوم نحن أسارا في منازلنا، ويسأل الحر منا أينا التالي. وأدرك الوغد منا ما أراد بنا، فكلنا بين مخذول وخذال. والناس إن وجدوا الأحرار في كرب تنازلوا وهم ليسوا بأنذالي. فالناس كالناس إلا أنهم يئسوا من صد أرتال هم بعد أرتالي. من المصائب لاذوا بالمصائب كالأسماك فرت من المقلاة للقالي. والمرء ييأس من إبراء علته إن عاودته مرارا بعد إبلالي. أبشر إذا ما رأيت اليأس مكتملا ولم تجد حيلة فيه لمحتالي. فإن في كل يأس كامل أملا، وكم نبي خفي تحت أسمالي. سيهزم الوغد مختالا بنصرته، فليس أسهل من إهلاك مختالي. هذه الميادين فيما بيننا حكم، وسوف يدري الأعادي أينا الجالي. أودت ذخائرهم إلا فوارغها، فالآن يوفون مثقالا بمثقال. نرى القديم جديدا من براءتنا، وهو المعاد لأجيال وأجيال. شعب يسير برايات ملونة لدولة وقفت بالأكدر البالي. فإن تجمع بات الملك غلته، وإن تفرق أمسى رهن أغلالي. وحلة الدولة الجرباء تحرق، لا تطلى بقار وإلا أعدة الطالي. أجدر بما كان يوما أن يكون غدا، فالدهر بعد خيوط فوق أنوالي. قد يلحق الذل غلابا بلا شرف، والنصر يهدى لمغلوبين أبطالي.